السلام عليكم الخوت. اليوم جيتكم في واحد الفيديو. بزاف الناس كيبغيو يزيدوا المشاهدات في القناه تاعهم ولكن ما كيعرفوش. في الفيديو اللي قبل كنت درت لكم واحد الفيديو كيفاش تكملوا 1000 ابوني من واحد لابليكاسيون اللي هي تيليجرام اللي كملت منها انا الشروط، ولكن كاينين شي ناس بغاو يعاونوا بشي ابليكاسيون اخرى. داكشي جبت لكم واحد لابليكاسيون اكثرين كنجيب لكم الشروحات بالهاتف، حيت كاينين شي بعض الناس ما عندهمش بيسيات. داكشي علاش كنجيب لكم شروحاتي من التليفون. واليوم جبت لكم واحد الشرح تاع واحد لابليكاسيون حتى هي كتجمع تكمل بها الشروط اللي هي 1000 ابوني. يعني 1000 ابوني راه ما تخلعكمش، راه ماشي شي حاجه، راه 1000 ابوني راه ساهله بالنسبه للناس اللي كملوها. اما الناس اللي مازال ما كملوها كتجيهم 1000 ابوني صعيبه ومحال تكمل. ولكن اخوتي الا درتو فيها عقلكم وكنتو باغيين توصلوا لشي حاجه راه غادي توصلوا ليها. وهذا التطبيق هذا اللي بنعطيكم دابا ما تحاولوش تكثروا منه. اي تطبيق ما تحاولوش تكثروا منه الا داك الموقع تاع تيليجرام اللي كنت عطيتكم. هذاك الموقع راه هو باش جمعتنا 1000 ابوني كامله من هذاك الموقع. يعني كذب عليكم الكتاب اللي قال لكم شي وعده وتي داك الموقع ما تكثروش منه ولا شي حاجه، اي كذب عليكم. هو حاجه وحده، هو انهم غادي يلغيو لكم بعض الاشتراكات. ولكن علاش غادي يلغيوهم لكم؟ كيف ما قلت لكم راه شي ناس غشاشه وصافي، داكشي علاش تيلغيو. اما كون كان كلشي تيخدم بصدق اللي جمعتها غادي تبقى ليك. داكشي علاش جبت لكم عاوتاني واحد لابليكاسيون باش تعاونوا بها. و4000 ساعه حتى هي راه وريتكم الطريقه، يعني راه طريقه سهله وسهله بزاف. المهم غادي تلقاو الفيديو تاع 1000 ابوني الاولاني لتحت نتاع الموقع الاول، و4000 ساعه اللي مازال ما تفرج فيه حتى هو اتفرج فيه، يعني طريقه مضمونه. ولا صيفطوها للمراجعه غادي تقبل لكم. وعاوتاني جبت لكم هاد لابليكاسيون هاجي باش تكملوا، باش تعاونوا بها وتجمعوا بها واحد شويه تاع السوايع، واحد شويه تاع لي زابوني. المهم اخوتي بلا ما نطول عليكم ندوزو ديريكت الشرح. كيف ما كتشوفوا معنا هذا هو الموقع تاعنا. كتدخلوا الموقع نتاع بلاي ستور كتيليشارجيوه، يعني ها هو اي شانيل على هذا الشكل هذا كندخلوا ليه. المهم فاش كندخلوا ليه نتوما اول مره فاش غادي تبغيو تدخلوا غادي يطلعوا لكم واحد الواجهه اللي فيها هنا سكيب وهنايا المهم نتوما غادي تكليكوا على سكيب هنايا. ما عقلتش شنو كان مكتوب هنا. المهم واحد في الجنب في التحت غادي تلقاو سكيب واحد اللعيبه، غادي تكليكوا نتوما على سكيب. فغادي تكليكوا على سكيب غادي يطلع لكم واحد الواجهه نتاع خاصكم تدخلوا بالجيميل. يعني انا ديجا دخلت بالجيميل، داكشي علاش ما طلعوش ليا دابا ندخل الجيميل. المهم نتوما غادي يطلعوا لكم، وفاش غادي تدخلوا بالجيميل حاولوا تقادوا الجيميل، يعني ما خدامين بهم حتى شي بلاصه وياكم تدخلوا جيميل القناه. يعني جيميل القناه ما تدخلوه حتى شي بلاصه. والجيميل راه ساهل يتقاد بلا ما تعودوا تتزعموا بالجيميل تاع القناه في اي بلاصه. كيف ما كانت نوع الجيميل تاع القناه تيبقى تاع القناه بوحدها. المهم بلا ما نطول عليكم نوريكم طريقه الخدمه. كيف ما كتشوفوا معنا هذه هي الواجهه تاع لابليكاسيون تاعنا نتاع الشانيل اللي غادي نجمعوا بها لي زابوني. مثلا انايا هاد لي زابوني هادو اول حاجه بعدا كنجمع الفلوس. يعني ودوك الفلوس اللي كنجمع كنحولهم لي زابوني او لي في او لايكات اللي بيت. يعني عطيني ثلاث الحوايج هما في اللي شفتو في التحت: لي في وهنايا سبسكرايب وهنايا يعني هاجي سبسكرايب وهاجي لي لايك. اللي بيت انايا على حساب نتوما اللي بغيتو، بيتو لي في زيدو لي في، بيتو سبسكرايب زيدو سبسكرايب، بيتو لي لايك زيدو لي لايك. ولكن من الاحسن ديرو سبسكرايب حيت تعطيو فيها النقاط كتار وتجمعوهم في اقرب وقت. المهم فاش غادي نجي نكليكي على سبسكرايب على هذا الشكل هذا غادي نلقى اد سبسكرايب، وهادي غادي نجي نكليكي انا على سبسكرايب على هكا. فاش غادي نجي نكليكي على سبسكرايب غادي نجي نفعل عادي بحال هذا الشكل هذا ونخرج بحال هكا وعاوتاني ندير سبسكرايب. فاش غادي عاوتاني ندخل غادي يدخلوني اوتوماتيك اليوتيوب. كيف ما كتشوفوا عطاوني هنايا نتوما كتشوفوا في التحت بتربح 210 نقاط والوقت يعني عطاوني 60 ثانيه، هي بقات منها 46 ثانيه. المهم فاش غادي دوز هاد 46 ثانيه او هاد 60 ثانيه اللي عطاوني غادي نربح 210. يعني وانتم غادي تدخلوا وتشوفوا مثلا يعني كاين حتى 1000 ابوني الا بغيتي تشروها، ولكن عرفت شحال خاصكم في النقاط. ولكن راه دغيا غادي تجمعوا النقاط. يعني الا كنتم مساليين راسكم راه
يعني ما تتشيروا والو. كيف ما تشوفوا راه 60 ثانيه نتوما تدوو داز 60 ثانيه، جمعتو النقاط، عاوتاني داز 60 ثانيه اخرى، جمعتو 300 وهاكا غادي نتا تلقاو راسكم جمعتو واحد العدد تاع النقاط اللي بزاف. ومن تما غادي تحولوهم لسبسكرايب او لا لي لايك او لا لي في. غادي نوريكم الطريقه دابا كيفاش تحولوهم. كيف ما شفتوا ها هو 60 ثانيه دازت وجمعنا 210 نقط. يعني فاش غادي دوز هكا غادي نجي نكليكي على هاد اللعيبه الخضراء بحال هاد الشكل هذا. بلاشي فاش غادي نكليكي عليها كيف ما شفتوا معنا هي دازت 210 ولات عندنا نتاع النقط. المهم غادي يعطيونا هاد العدد هذا غادي يدوز. عاوتاني غادي نجيو غادي نكليك على سبسكرايب، غادي نتفرج في الفيديو. عاوتاني 60 ثانيه غادي يعطوني 210 نقط. يعني فاش غادي يدوز عاوتاني هذا يعني نتوما غادي تبقاو غاديين بهذه الطريقه. وفاش غادي يكمل ان شاء الله هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش تحولوهم السبسكرايب او لا لي في او لا اللي بغيتو نتوما ولا لي لايك باش ما نطولش عليكم. المهم يسالي وغادي نرجع لكم. كما تشوفوا معنا اخوتي 60 ثانيه تاعنا كملات. وشوفوا شحال عندنا في النقط 420. يعني راه في 2 دقائق جمعنا 420. يعني غادي نشوفوا الا بنا نحولوهم شحال خاصنا في النقاط باش مثلا 10 ابوني او لا 20 او لا 30. نشوفوا شحال باقي خصنا نتاع النقاط. يعني غادي نجيو لهاد الاخرانيه هادي، يعني كاين في سبسكرايب لايك، غادي نجيو حنا لهاد الاخرانيه هادي غادي نكليكيو عليها. فاش غادي نكليكيو عليها غادي يطلعوا لنا في حداها في الفوق هاد العلامه تاع زائد. غادي نكليكو حنايا على هاد العلامه تاع زائد بحال هكا. غادي يطلعوا لنا علاش بغيتو تحولوهم السبسكرايب ولا لي في ولا لي لايك. نتوما على حسب اللي بغيتو. غادي ندير انايا بيت سبسكرايب بحال هاد الشكل هذا. فغادي ندير السبسكرايب غادي يقولوا لي حط اللين نتاع الفيديو. يعني غادي تمشيو ليوتيوب وغادي تجيبوا اللين. يعني راه وريتكم الطريقه كيفاش تجيبوا اللين فاش شرحت لكم داك الموقع تاع التليجرام. غادي تجيبوا اللين وغادي ديروا هنايا تبقاو مركين كيف قلت لكم كولي اللين تاع الفيديو تاعي جبتو. غادي نجي نكليكي على هادي بحال هكا. كيف ما شفتوا معنا فاش كليكيت على هادي انا طالبين مني في التوتال كوين 2600. يعني 2600 نقطة باش يعطوني 10 سبسكرايب. يعني راه هنا راه شفتو في 2 دقائق راه جمعت 420. يعني نتوما الا جلستو شي 5 دقائق ولا 6 دقائق راه غادي تجمعوا هاد 2600 وغادي تزادكم 10 سبسكرايب في كل 6 دقائق. يعني وانتوما الا جلستو واحد السوايع تتجمعوا يعني راه غادي ان شاء الله تجمعوا واحد 120 نقطة او 120 ابوني او لا 140 ابوني. عاوتاني دوزو داك الموقع اللي وريتكم اللي هو تيليجرام وتجمعوا منه شويه وهكا غادي تبقاو غادي. المهم فهاد غادي تجمعوا نتوما هاد 2600 غادي تجيو تكليكيو على هاد الطون. ها هي بحال هكا غادي تكليكيو على هادي. انايا دابا ما جامعش داكشي علاش طلعوا لي هاد الواجهه هادي. كنت جامع ندوزوهم ليا. المهم نتوما غادي تجمعوا وغادي تشوفوا الطريقه وغادي يدوزو لكم ديريكت الفيديو اللي حطيتو هنايا. المهم اخوتي بلا ما نطول عليكم كان هذا هو الشرح. الا ما عرفتوش شي حاجه دوزو عندو الانستغرام واي حاجه بيتوها ولا اي حاجه وحلتو فيها كتبوها ليا راه غادي نحلها معكم. والمهم بلا ما نطول عليكم كان معكم عبد الله النيكا والسلام عليكم.